اذا نحن نتواجد فين كاين هذه المنطقة؟ تفضل تواجدي فيها. وحنا كنتواجدوا في دار الثقافة بمدينة قلعه الزراغنه، اللي كتشكل واحد المركز ثقافي قديم في المدينه. كانت عبارة عن رياض كيسكنوا فيه القياد في المدينه، ودابا تحولت لدار الثقافه، وتعتبر من اكبر دور الثقافة في المغرب على الاطلاق، بثلاثة رياضات ومجموعة من المصالح اللي تقدر تقوم بشحال من نشاط في مرة واحدة. اشنو غتورينا السي جواد التغزاوي اليوم من هذه المعروضات؟ يعني يمكن توضح لنا شي شوية شنو كتشوفوا هنا؟ هنا كاين، بالنسبة لهنا كنشوفوا ادوات اللي كانت تستعمل هنا بالمدينة قديمة جدا، يعني تعتبر من التراث المحلي. وهي تدخل في صميم الموضوع الذي يتحدث عنه المهرجان، الذي هو التراث المحلي بمدينة قلعه الزراغنه. دي مجموعة من النقوش القديمه. شنو الرحى؟ هنا كنصيبوا الرحى وكنجمع المخارج. الاواني المنزليه. هذا باب. اذا هذا مقر قلنا ديال وزارة الثقافه. قلت لي ان البناية كانت بناية مجموعة عبارة عن ثلاثة المجموعات ديال البنايات عتيقين، ياك؟ نعم. رياضات. رياضات قدام في المدينه، كانوا كيسكنوا في مجموعة من القياد. عريس الملتقى السي دريس بالعطار، مرحبا بك في هذا اللقاء. اشنو رايك في اي كاميرا شاعله؟ كيفاش عليك الهضره؟ والمهم على كل حال مرحبا بك، وانا دائما جد سعيدة انني نلتقي بك السي دريس بالعطار. احب كثيرا الروح الطيبة ديالك التي تشيعها في الحضور ديالك. سي محمد الزرهوني، مدينة كرسيف، مرحبا بك. الله يبارك. كيف الحال أخي محمد؟ أشنو رأيك في هذا الفضاء الجميل وهذا الحفاوة الاستقبال ديال الإخوان في القلعة وهذا؟ سعيد أختي ليلى باش نتواجد بعدا في قلعة الزراغنة، سعيد باش نحضر هذا المهرجان الأول السرعة التقليدي السنوي. إن شاء الله. oui، شنو رأيك في خطيرة. شنو رأيك؟ هذه الأشياء هذه؟ الأشياء الجميلة. هذا ما هذا؟ هذا المدق. المدق. ديال الهزامة. اش كيدقوا به؟ كيدقوا بها حتى الذرة. الذرة. الذرة كيحطوها باش كي جميل. باش كيحيدوا مصلوح ديال الفاخر. الفاخر. par contre هادو كنعقل عليهم انا، هادو c'est الكاس اللي كان كيبدا يشحروا فيه اتاي. هذا؟ القرشال، القراشل. حنا في منطقة ديال كنسميو القرداش. في منطقة كرسيف كيتسمى القرداش. القرداش. القرشال. مصطفى؟ حنا كنسميوه قرشال. قرشال فين؟ في منطقة بزو ولا في المنطقة كلها؟ تبارك الله عليك. الصوف والدب. مرحبا سي ثورة. بالنسبة كيصايبوا منه كلشي كيصايبوا. تحية. سي محمد عبد الله، سي كي داير؟ لاباس عليك؟ وتبارك الله عليكم، هادشي جميل. بارك الله فيك. اجي دينا عند السيدات نشوفوا. مرحبا مرحبا مرحبا. شد فيها. هذه سميتها؟ هذا الرحى. هذا الرحى. كيتناو به. هذه الجراره ديال هذه الجراره ديالاش؟ ديال البير. ديال البير. كيديروا فيها الدلو. وهذا المشط. هذا دابا هو العملية الاولى، من بعدو ديال الصوفه. ديال الصوفه، من بعدو كندوزو للقرشال. هذا السكر ديال المحراث. هذه ماكينة الخياطة. هذه ماكينة الخياطة قديمة. ايوا هادو الصباعيات ديال الحصاد. هذا كيتسمى السكة. هذا هنا فين كيدخل التمون. التمون كيدخل كتكون داخل في القعدة، كيخرج منها وكيتلاقى مع هاد السكة، هي اللي كتكون في التمون، وهذا هو اللي كيحرث. هذه هي السكة ديال المحراث الخشبي. شكرا. هذا الرابوس. وشنو انت راه كاتب شي حاجة على هاد السكة وهاد المحراث؟ قولها لي عافاك السي بالعطار، الا مفكر منا شي كلمة انا مزوقه سمعتها شي جوج ولا ثلاثة المناسبات. الورقة مطيره، الورقة مطيره ديال القهابور، طل بدليجته وما رواها، والقلم محرات قامته كدوري، تقمام سكته وقطعه. اذا هذه هي السكة. تقمام هو الشحن. الشحن. شكرا. ليلى هذا فليتوكس. شهيرة ليلى ياك؟ مشرفين. قديمة هذيك البومبا. يا حسرة. هذه كان يصوتوا علينا حنا وفي الدبان. السلام عليكم. فضاء جميل جدا. وهنا المشغل ديال الطرز. تبارك الله عليكم. اش كيديروا بها؟ هذه كيطلبوا بها الشتا تاع غنجه. هذه كيطلبوا بها الشتا تاع غنجه هي المغرب. هكذا. وهذه كبيرة كنقولوا ليها حنا العروبية تاع غنجه. هذه دابا هي اللي كيديروا بها المعروف، اللي كيديروا الطعام واللي كيديروا الصيده وداك الشيء وكيطلبوه على المساكين بهذه. ملي كتكون الشتا كيطلبوها تاع غنجه كيلبسوها العريسه، كيلبسوها بحال العريسه وكتكون معاهم البقرة. كيديروا الدراري الصغار هما الاولين في الصف، لان الدراري الصغار هما الدعوات المقبولة للاغبياء، كيطلبوا الشتا هكذاك. هذه هي تاغنجه donc. هذا داكشي هذا اللي كنقلب عليه. عرفتي شنو هو هذا الكسكاس ديال الطين؟ الكسكاس ديال الطين ولكن في النواحي ديال احفير وديال وجده ديال الدوم، وهذاك الكسكاس ديال الدوم من كيعطيك الكسكسو فيه المذاق ديال الطين. لا بحال طيب بالفاخر. حنا عندنا في المنطقة دابا تما عندنا الكسكاس ديال الدوم ديال الحلفه، ملي كتكسكسو كتشم فيه ديك الريحة ديال الحلفه بحال طيبتي في على العواد، بحال طيبتي وراها هذاك راه كنقلب عليها. شنو هذاك؟ هذا كيتسمى السمون. السمون وهذه القعدة. وهذه السكة. d'accord ديال المحرات. فين هو الزاكلو؟ كتقول زاكلو؟ زعما فين هو الزاكلو؟ فين كتربط المحرات تربط مع الزاكلو. ها اللي كيخصنا بالنسبة لينا. لا ماشي تما، هاد طويلة فيها ليلى راه ولات الدار. واش معروفين هذاك اللي داير هكا هو اللي كنقولوا له زاكلو. كنقولوا له حنا زاكلو. هذاك الدير سميتو، ولا تقطع الدير. ما يمشيش ندير داك الدير تقطع الدير كنسميوه زاكلو. المنطقة هنا كنهضروا على.